السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه النهاردة؟ يا رب بإذن الله تكونوا بخير. أهلا بيكم في أول حلقة من السلسلة الجديدة بتاعتنا أسترو فيترينير. الجيم نفسه اسمه أسترونير، أسترو من رائد فضاء أسترونوت يعني، ونير من انجينير. ده لأن هو هيقعد يهندس ويبني شوية equipment ومباني وهكذا على الكوكب الجديد اللي احنا هنروحه ده. السفينة الأم ادتني حاجتين مبدئية. أول حاجة ده الشلتر بتاعي اللي أنا ببات فيه يعني، أو مأوى بالنسبة لي، وادتني كمان الباد كده أعمل فيها لاندنج، وفيها كمان equipment تانية. initializing الكارجو دروب، لما أدوس عليها أشوف كده ايه الكارجو اللي معايا. هي ادتني 3 حاجات. أول حاجة أكسجينيتور، ده هي طبعا يديني أكسجين، فأنا هحطه جنب الشلتر بتاعي وأفكه. ادتني كمان الستارتنج بلاتفورم، دي هركبها جنب الشلتر بتاعي واقدر اوصلها بالكهرباء مع الشلتر. كابل يو اس بي، بيديني كابل يو اس بي اربطها بيه. تالت حاجه ميديم برينترز على قد يعني كده. يعني هخليها برضو تشتغل وهتفهموا كمان شويه معايا البرينتر دي المفروض اعمل بيها ايه. طيب انا هستكشف بقى المكان اللي حواليا. طبعا هو بينزلني في مكان عشوائي. اول حاجه ولقيتها كليف، ما شاء الله، واحد لو وقع هنا اظن رقبته تتكسر. فور ساينس، احنا جربنا فور ساينس. طيب رجعت تاني اهو. طبعا ده مش هيحصل في الحقيقه، فما حدش جربها. اكتر مركبين بحتاجهم هو واحد اسمه كومباوند والتاني اسمه ريزن. الريزن ده لونه اصفر كده، فانا حاسه ان هو اللي هناك ده. اهو فعلا بيجمع لي ريزن اهو على طول، وهو لوحده هيحطه لي في الشنطه يعني بتاعتي. الريزن هنا متلخبط مع اورجانيك ماتيريال، بس هو فيه شويه على السطح وفيه شويه تحت في الارض. طيب احنا عملنا بقى السلسله دي ليه بالظبط، او ايه الغرض منها؟ واصلا ما كانتش مقصوده يعني، او هي جايه صدفه شويه. صادف ان السنه دي طلبه سنه رابعه اللي هم باذن الله رايحين خمسه بالسلامه يعني ان شاء الله، كنا عملنا زي اكتيفيتي صغير كده مع بعض في بدايه الترم. كان اي كيو تيست. الاي كيو تيست ده كان نتيجته يعني بعد ما طلعت حتى كانت لذيذة الصراحة يعني. كانت تجربة سوشيال حلوة لذيذة ما بيني وما بينهم يعني. طبعا هو دلوقتي بعد، فالأكسجين بتاعه قل، نفسه تقل عشان خلاص الأكسجين بيخلص منه. محتاجة أقرب. suffocating، هو بيقول لي ان انا بيتخنق عشان الحق اجمع لي شويه اكسجين وارجع تاني اكمل شغل. بالمره بقى افضي الشنطه. طبعا طلبه سنه رابعه ما اتخنقوش من التجربه زي ما الكاركتر دي اتخنقت، لا عجبتهم والله. وفي نهايه الاي كيو تيست طلبت منهم ان هم يكتبوا في ظهر الورقه اذا كان في حاجه هم حابين مثلا يعرفوا عنها اكتر، او كانوا مش فاهمينها، هم طلبه عايزين يتعلموها وكده. فكانت ردود الافعال كانت variable، او كان في حاجات كتير مختلفه عن بعضها، بس المعظم اتفق على ان هم عايزين يفهموا البيزك ساينسز بتاعتنا، بالذات الفسيولوجي. واضح انه عامل ازمه للناس، مع كامل احترامي طبعا لزملائنا في قسم الفسيولوجي. بس وهو يعني كان من اكتر الاقسام او من اكتر البرانشز اللي عامله مشكله، لان هي طبعا من العلوم الكبيره، فمحتاجينها علشان يفهموا الكلينيكال. يمكن ده بسبب ان انا قلت لهم ان الكلينيكال كماده كعلم محتاجه يبقى عندك بنيه تحتيه من البايوكيمستري والفسيولوجي والمايكروبيولوجي، البيزك ساينسز اللي احنا في الكليه بنتعلمهم اول 3 سنين دول بالذات، عشان تقدر تفهم العلم بتاعنا يعني علم الكلينيكال وكده. فلقيتهم كلهم او معظمهم بيقولوا الفسيولوجي. فالغرض من السلسله دي ان شاء الله وان احنا نتكلم عن الكلينيكال باثولوجي ونشرح الكلينيكال باثولوجي وكل ما يمت ليه بصله من العلوم الاساسيه، منها الفسيولوجي والبايوكيمستري ومايكروبيولوجي بالبرانشز الثلاثه بتوعها، سواء فيرولوجي او باراسيتولوجي او بكتيريولوجي. يعني هنقول اولوجيز كتيره يعني، ونفهم ايه الغرض من علم الكلينيكال باثولوجي وقد ايه هو دايجنوستيكلي مهم جدا. طبعا هنشوف الابلكيشن بتاعه ان شاء الله في الانترنال ميديسن والانفكشوس ديزيزز في الكلينيك عامه، او في الحالات الحيه يعني. حتى الفيديوهات دي باذن الله تقدر تنفع الطلبه اللي في السنين الاولانيه اللي لسه بيدرسوا البيزك ساينسز دي وفي حاجات مش فاهمينها قوي او كده. فاحنا هناخد يعني هنفصص الموضوع باذن الله شويه بشويه. يمكن دي حاجه يعني المحاضرات ممكن ما بتقدرش تتطرق اليها قوي، اللي هي البيزك ساينسز او الباك جراوند بتاع كل حاجه، بنقولها نبذه سريعه كده، لكن بنعتمد على ان انتوا فاهمينها او اخدتوا الحاجات دي اوريدي. يعني احنا معانا هنا قدر من المساحه ان احنا ان شاء الله نتكلم عن كل حاجه بتفاصيلها وباك جراوند عنها يعني. ربنا يقدرنا ان شاء الله وتبقى حاجه كويسه. طيب الايتمز بقى اللي انا جمعتها لحد دلوقتي دي ريسيرش سامبلز، انا عامل لها سكان، بجني منها بايتس. طبعا هي في الاول بايتس قليله صغيره، 15 32
فهشوف معايا في الكتالوج وصلت ل 117 بايت. يعني يبدو لسه الدنيا صغيره في الاول، بس هي حاجه على حاجه بتبني يعني في الاخر. زي ما هنمشي في السلسله دي ان شاء الله، هنمشي ستيب باي ستيب، حاجات بسيطه لحد ما نبني ان شاء الله حاجه كبيره في الاخر. يعني مثلا حاجه زي عايزين نبني روكت وليكن سمول شاتل، بيكلفني 1500 بايت، فهقعد امشي بقى شويه بشويه عمال احاول اجين بايتس عشان اقدر ابني اللي انا محتاجه اعمله ده. فاروح مثلا دلوقتي ادور على ريسيرش كبير شويه، يمكن يجمع لي شويه بايتس كويسين. طبعا كل ما الايتم كبر كل ما كان احسن. فلقيت واحد اهو، الريسيرش ايتم بيقول لي compatible with research chamber، يعني انا ما ينفعش اعمله ريسيرش بالسكاننج العادي كده، لا محتاجه ابني له تشامبر معين. طيب ازاي اعمل انا حاجه زي كده؟ فهلاقي ان الريسيرش تشامبر محتاجه 2 من الكومباوند و1 من الريزن. فاكرين ما قلت لكم هم دول اكتر حاجتين هنحتاجهم، فمحتاجه اروح اجمع دول الاول علشان اقدر ابني الريسيرش تشامبر، عشان اعرف افتح الريسيرش ايتم ده فاعرف اجيب منه بايتس كتير. فانا رايحه ادور على كومباوند واشوف في السكه كده لو لقيت اي حاجه تانية برضو تنفعني. شايفين قدامي الريكج دي عربيه بايظه يعني، فلقيت فيها سمول سولار سيل يعني او كده، فدي هتنفعني بعدين، باخد منها طبعا طاقه شمسيه. كده لقيت اهو اخيرا الكومباوند، فهقعد اجمعه او بدات اعمل كومباوند اهو فعلا. الحق ارجع بقى بسرعه على الشلتر بتاعي علشان الاكسجين بدا يخلص. حتى الوضع بقى صعب طبعا، كل ما اجري كل ما بستهلك اكسجين اكتر. هنعرف بقى الاكسجين ده بيوصل ازاي للخلايا وبناخده منين، نتكلم عن كل حاجه ان شاء الله. بس اوصل بس الاكسجين الاول قبل ما اموت. هيموت خنق. مت اوريدي مرتين في الجيم، بس انا على فكره حريفه جدا في الجيم ده. انا بس بوريكو ازاي ممكن تموت على بلانيت انت مش عارفه. دي جثتي، فهاخد طبعا الحاجه بتاعتي اللي كان انا اللي جبتها، فانا اللي اخدها، مش مهم جثتي. انا حطيت السولار في الشلتر، يعني ممكن احطها بره في البانل الصغيره دي، اوصلها بالبانل الصغيره، او ممكن اوصلها بالشلتر نفسه. انا قلت اخليها في الشلتر يعني. طبعا بما اني مت في الطريق فانا هرجع تاني اروح اجيب الكومباوند. انا كنت اموت تاني في الطريق، عشان كده انا ما صدقت وصلت الاكسجين، بس الحمد لله جبت كومباوند. هدخله الكومباوندز اللي هو عايزها، 1 ريزن و2 كومباوند. فبيبدأ هو يبني لي الشامبر اللي انا محتاجاه. A few moments later. وباين عليه بطيء شوية علشان الباور بدأت توطى، علشان بقينا بالليل يعني. اهو خلص كده ريسيرش تشامبر. نعمل لها بقى ايه unpacking بس في حتة كويسة كده على جنب. طبعا دي علشان تشتغل هي محتاجة تتحط على بلاتفورم زي اللي عندي دي، بس اكبر بقى منها عشان تكفيها يعني كلها. هشوف انا ازاي اقدر اعمل البلاتفورمز. عشان اعمل لارج بلاتفورم عايز مركبين من الريزن، هحطهم برضو في البرينتر دي. فكويس ان انا جبت ريزن بزيادة شوية. اركب له الريزن اللي هو عايزه. One hour later. فكده خلصنا اللارج بلاتفورم. بعدين اوصلها بالكهرباء واروح بقى احط عليها ريسيرش تشامبر بتاعتي. اخد بقى الايتم الكبير شويه ده اللي كان محتاج التشامبر واحطه فيها وابدا اعمل له سكان. فمبدئيا بيقول لي ان انا تقدر تاخد منها 500 بايت. طبعا كان اكتر كتير من الاولانيين، بس هياخد وقت شويه على ما يعمل لها ريسيرش يعني او سكاننج او كده يتعرف عليها. بس احب طبعا اعرف الفيدباك بتاعكم عن فكره السلسله دي والجيمنج اللي احنا فيه ان شاء الله، وباذن الله تبقى مفيده وتستمتعوا بيها. اشوفكم على خير ان شاء الله في الحلقه اللي جايه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.